تيبيع الصباط. قال لك عندي في النعاله تجيب الله الصباط. الى خويا راه حطوا لينا، راه ما قراوهمش لينا في المقرر. ها الاول ديال المقرر، ها الوسط ديال المقرر، خليتي راه ما خليتي ها والو. الاخر ديال المقرر. المقرر كامل دابا، ايوا. والله الشريف حيد عليا هذيك النقطه معاكم. علاش بال انا تاني على الحليب. ماشي بالضروره زعما ديال الطوموبيل وهادي. تيبيع الصباط. قال لك عندي في النعاله تجيب الله الصباط، الله يعاونك. سلك. الله يرحم سيدي، كيدير بخير، امورك مزيان؟ عندك واحد الكوليه. ايوا. ديالاش؟ ها هي، صيفط لك احمد، قال لك جيب لي فلوس. حتى انتم الا كنتو كتسلفوا شي واحد ومازال ما رصدت لكم رزقكم، ما عليكم الا تواصلوا معنا في كليكسان، كنجيو كنخليو دارنا ونقدروا نريشوا، خذوا نقدروا نديروا اي لعيبه تيجبد لك فلوس. اللي تيتسال شي واحد. فين كنتي مبحر ولا ها؟ اييه. عاش ليا الحياة بعدا، ها؟ عايش. عاش ليا الحياة، عاود دربت. بحر ولا فين؟ يلا عطي ولدي، سير، الله يرضي عليك. سير، كيعجبوني ولادي يتمتعوا فيهم ويسافروا. فقرة الشجاعة. انا مع تشكيله المنتخب الوطني المغربي: خط دفاع نصير مزراوي، نايل العناوي، حولي ساوي، couple طنجاوي. في خط الوسط كنلقاو الحجر في الكلاوي، السماوي، ودادي ورجاوي، البسطاوي، portable هواوي. باقي اللائحه كنلقاو سفيان رحيمي، اشرف حكيمي، الروسو ساشيمي، الروبين. تشكيلة واعرة، غنشوفوا معاهم في هاد كأس العالم اش غاديين يديروا، و90% غادي يوصلوا شي لعيبة. وخلينا الرأي ديالكم، واش يجيبوه ولا ما يجيبوهش. مسلسل سامحيني. وتشكيلة هذه وش من تشكيلة؟ كي تكون تحكي معاه وانت ساكن في الدوار، لا الارض ديال الدوار. صاحبي جاي يصيفط audio لصاحبتو، صيفطو ليا بالغلط. وياك الرويجل. فرشة. هادي هي. والله يتي فرشة. محنتها والله. ومعذبها. ناري وطيح في شي وحدين صحابك دايرين بحال هكا، مشكل. بتجيب المصاري؟ بحياتي كلها ما احتجت المصاري، هي بتجي لعندي. ايوا اييه، كليمه في الرجل. هذا نهار الفرد كتقول ليه بالتوفيق، تيقول لك فين غنكتبها. انت والله تبص باش تدخل جهنم تلقى صحابك اللي كان صايفط لك. الو. الو. اه بابا. ها بابا. انا راني حيدت البزازل. مالهم نشفوا من الحليب. دير حفله في الدوار، دير لهم حفله. دير لهم. حولهم حولي. ترى غندبح لك صاروفه ديال الكلاب، ماشي حولي. ايوا، 3 ديال الصباح، عيش بوحدك. ايوا، شكون اللي وقعت لي هاد ال plan هذا؟ وما تنساوش لهنايا، ما تنساوش واحد ال like وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد والفيديو الجاي.